إذا الفيديو الثاني والأخير في لا تكتونيك دي بلاك كنت ديجا درت واحد وحطيتو شي شهرين هادي. وصلت لي فرونتير لي فرونتير كونفيرجونت ولا كنسميوها مناطق تقارب. كتعريف سي لا او دو بلاك سابروش اي سافرونت كونسيكونس دو لا ديفيرجونس. يعني ما هي مناطق التقارب، يعني البلاصة فين كيكونوا جوج ديال الصفائح كيتقاربوا ما بيناتهم. باغ اكزومبل ايسي كنشوفوا في هاد ليماج هادي كنشوفوا صفيحة قارية كتقارب مع صفيحة محيطية بسبب ديال ديك الماغما اللي كتطلع من لا ليتوسفير وكتدفع لينا لا بلاك اوسيانيك باش تبلونجا في التحت سو لا بلاك كونتينونتال، كتخشى في التحت ديالها، يعني كطيح في التحت ديال لا بلاك، كتنغرز تحت لا بلاك كونتينونتال، يعني البلاصة فين كيكون التقارب ما بين جوج ديال الصفائح. وعندنا دو تيب، سوا كيكون كونفيرجونت اوسيون كونتينون، ولا كيكون تبع تقارب ما بين اوسيون، يعني سواء غيكون تقارب محيط قارة ولا تقارب ما بين محيط ومحيط. هاد جوج الانواع اللي عندنا. بالنسبة للكونفيرجونت océan continent, c'est le résultat de la convergence entre une plaque océanique et une plaque continentale. يعني هو تقارب ما بين صفيحة محيطية وصفيحة قارية. فهاد التقارب اش من بلاك اللي كتنغرز في التحت هي اللي عندها الكثافة عالية، هي اللي كتبلونجا في التحت ديال الاخرى. باغ اكزومبل ايسي عندنا صفيحة في هاد لو ديابو، عندنا صفيحة قارية اون بلاك كونتينونتال، وفي هاد لو كوتي هذا عندنا اون بلاك اوسيانيك. هاد لا بلاك اوسيانيك باغ اكزومبل هنا عندنا صفيحة قارية، وفي هاد لو كوتي عندنا صفيحة محيطية. هذه اللي عندها لا دونسيتي الكثافة عالية هي اللي تبلونجا وغتخشى في التحت ديال لا بلاك كونتينونتال. ابخي ملي غتبلونجا في التحت، ملي غتخشى في التحت ديال لا بلاك كونتينونتال، داك الماء غيخرج وغيدير لينا ليدغاتاسيون للسيشت لي بيريدوتيت، وغيكونوا عندنا بيريدوتيت اضغاطي، يعني دوك الصخور اللي كاينين تماك غيتضغطوا، يعني غيفزقوا وغيكونوا اضغاطي. فهاد لا بارتي كنسميوها زون دو فوزيون بارسيل، يعني تماك فين كتكون لا طومبيراتور عاليه وكيكون الذوبان ديال الصخور، وكطلع عندنا لو ماغما وكيوقع اكسبلوزيون فولكانيك. هادي كنسميوها لا زون دو سوبديكسيون، مناطق الطمر. كتكون بالضبط في l'Amérique du Sud مع يعني لا بلاك امريك اي لا بلاك اوسيانيك ديال الباسيفيك، المحيط الهادي. ولا كيكون عندنا تقارب ما بين محيط ومحيط، سي لو ريزولتا دو لا كونفيرجونس entre deux plaques océaniques. Dans ce genre de collision, l'un des deux plaques, la plus dense, généralement la plus vieille, s'enfonce sous l'autre pour former une zone de subduction. يعني إلا كان تقارب ما بين جوج ديال الصفائح محيطيتين اللي عندها الكثافة عالية وقديمة على الأخرى، هي اللي كتبلونجا في التحت ديال الأخرى، وهنا كنسميوها لا زون دو سوبديكسيون كما قلت، مناطق التمر. باغ اكزومبل لا سانتور دو فو اللي كاين ما بين في لو باسيفيك، في المحيط الهادي، حيت هنا كيكون تقارب ما بين الصفيحة الأمريكية والمحيط الهادي. بالنسبة للكوليزيون كونتينونتال، مناطق الاصطدام، هنا الكوليزيون كونتينونتال كنسميوها سلاسل الاصطدام، كتكون سي لا سودور دو ليند او كونتينون ازياتيك. هنا تقارب ما بين الصفيحة الهندية والصفيحة الآسيوية
داك الاصطدام ولا داك التقارب اللي بيناتهم عطانا عطانا السلسلة ديال فورماسيون ديال الهيمالايا، سلسلة جبال الهيمالايا. وآخر نوع هو l'abduction ولا كنسميوها مناطق الطفو. Se produit lorsque dans une subduction intra-océanique, toute la partie de la plaque acro-océanique a disparu dans la subduction. Voilà l'exemple ديال l'abduction ولا كنسميوها مناطق الطفو. كما كنشوفوا في l'image كتكون عندنا une croûte continentale هنا une croûte océanique. كيكون داك التقارب ما بيناتهم هنا اصلا كنسميوها زون دو سوبدكسيون، يعني او قبل ما يكون الطفو راه كاين ديجا الطمر ديال لا كروت اوسيانيك. من بعد كيكون داك التقارب حتى كتوصل لواحد المرحله ديك لا بلاك كونتينونتال كتطلع على لا بلاك على لا كروت كونتينونتال الاخرى واللي هي اوسيانيك راه كتطيح في التحت. باغ اكزومبل سلسله جبال عمان كيكونوا فيها ليكزومبل ديال الاحجار لوفيوليت هي اللي كيكون بزاف في هاد المناطق كنسميوها مناطق الطفو. واخر نوع في لي فرونتير هما les frontières transformantes ou la faille de transformant. Ce sont des failles verticales avec déplacement vertical. Les dorsales هنا كنسميوهم les failles transformantes، يعني غنشوفوا في l'image qu'ils correspondent à des grands facteurs qui affectent toutes les fissures de la lithosphère. On utilise plus souvent le terme de faille transformante. L'exemple la faille de San Andreas en Californie. هنا اشنو تيوقع تتكون عندك واحد كتكون عندك واحد لا plaque continentale par exemple هنا la plaque de l'Amérique du Nord ou une autre plaque océanique du Pacifique كيكون واحد بحال قلتي ديبلاسمون فيرتيكال، كيكون واحد الديبلاسمون فيرتيكال وداك لو ديبلاسمون كيدير لينا واحد تهريسه واحد الكسر في لا بلاك كونتينونتال كنسميوها